اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم وجعلنا من الماء كل شيء حي برما صدقہ جاریہ بإذن اللہ انور المرحوم محمد معین امون رحم اللہ وغفر له فإن اللہ تعالی القبول ومن يجعلها نورا ورحمة له وعجلنا ينقطع إلى يوم الدين تحت شرف أبو مرغادي عن طريق صفات الرحمة أفراد الآباء وبناء المساجد الباكستان. بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم صدق الله العلي العظيم آمين ثم آمين.